السلام عليكم. غنكملوا في التصحيح ديال الامتحان الوطني ديال 2020 ونخدموا البروبليم. البروبليم كان عليه 7 ديال النقاط والفونكسيون سهله مي بزاف كتبان لكم طويله شويه ولا صعيبه، مي غادي تشوف الخدمه ديالها ما كانش فيها شي صعوبات كثار، فقط هما حاولوا يطولوها شويه. كانت على الاكسبونونسيال. Alors, dans l'exercice, on considère la fonction numérique f définie sur R par f de x est égal à moins x plus 5 sur 2 moins 1 sur 2 exponentielle x moins 2, l'exponentielle de x moins 2 moins 4. Alors, la question l'oula, on va نحسبوا les limites. Alors, déjà, on a قالوا لنا شحال كيساوي limite, يعني فقط on va montrer que هذاك la limite كيساوي هذوك les valeurs اللي عطاونا. Alors, la limite quand x tend vers plus l'infini, pardon, de moins l'infini l'oula, ديال اف دو اكس قال لنا هذه راه غادي تساوي لنا بلس لانفيني. غنجي اول حاجه كنديروها باش نحسبوا الليميت، كنمشي نعوض حتى كنعوض ونشوف ديك الساعه الا كان خصني ضروري نخدم شي تكنيك. الوغ موان لانفيني اكس موان 2 في موان لانفيني هي موان لانفيني، ليكسبونونسيال ديال موان لانفيني هي 0. الوغ غتعطيني 0 موان 4. بيان سور هاد التعويضات غيديروا فقط في فرقه ديال يعني الوسط، ماشي ما يديرش نهائيا فرقه تحليل. هنا عندنا 0 ونضربوها في موان 1 sur 2 5 sur 2 و موان لانفيني مع موان يعني بلس لانفيني. الوغ هادشي غيعطيني 0 حيت 0 فوا 0 يعني ماشي شي حاجه، اي باردون 0 فوا موان 4 اذا 0 plus 5 sur 2 plus l'infini, إذا غتعطينا ديريكتومون plus l'infini. Plus l'infini, on peut غنجيو نقولوا علاش ضروري بالكار. Alors car la limite quand x tend vers moins l'infini de l'exponentielle x moins 2 est égale 0. Et la limite quand x tend vers moins l'infini de moins x هي plus l'infini. D'accord? Ça fait aller bien ça. Alors, on expose plus l'infini. La limite quand x tend vers plus l'infini, ديال هاد f de x. Alors, غادي نجي عاوتاني نعوض plus l'infini. L'exponentielle ديال plus l'infini هو plus l'infini. Alors, غتعطيني تما plus l'infini moins 4 غتبقى plus l'infini. غنضرب plus l'infini في plus l'infini. دونك غتبقى لي عاوتاني plus l'infini. D'accord? نضربها في ناقص 1 على 2. الوغ عدد سالب مضروب في بلس لانفيني يعني موان لانفيني، دونك هادشي غتعطيني موان لانفيني. بلس 5 sur 2 ما غتغير لينا والو، دونك موان لانفيني. بلس لانفيني مع موان غتعطيني اذا موان لانفيني اذا كتساوي ديريكتومون موان لانفيني. وغنجي نقول له كار لا ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس موان 2 تيغالا plus l'infini, et la limite quand x tend vers plus l'infini dire moins x est égal à moins l'infini. D'accord? وهنا نقدروا نجيو نديرو مضروبه في moins 1 sur 2 est égal à moins l'infini. الا بغينا نبينوها اكثر. La question 2, démontrer que la droite delta d'équation y est une asymptote de la courbe au voisinage de moins l'infini. Alors هاد لا كيسيون كيتحط بزاف فاش غنقول لنا بينو بلي واحد لا دغوات هو اسامبتوت لا كورب سي، يعني عطاونا ديجا العلاقه ديال ايكغيك. الا عطاوها لنا ديجا شنو خصنا نديرو لا ليميت ديال اكس طون فير او فوازيناج موان لانفيني. اذا في موان لانفيني ديال اف دو اكس موان ايكغيك خصها تعطينا 0. الا عطاتنا 0 دونك راه هذاك ايكغيك اسامبتوت ديال هذاك la courbe C, d'accord? Donc, rangi la limite quand x tend vers moins l'infini. Alors, moins x plus 5 sur 2, moins 1 sur 2 l'exponentielle x moins 2, l'exponentielle x moins 2 moins 4, moins y, il y a moins x plus 5 sur 2. Donc, il y a plus x moins 5 sur 2. Et je vous ai dit que je vais vous donc, moins l'infini ديال moins 1 sur 2 l'exponentielle x moins 2 l'exponentielle x moins 2 moins 4. D'accord? Alors, شنو قلنا هذه في moins l'infini هي 0 وهذه هي 0. donc 0 في moins 4 هي 0.
car la limite de x tend vers moins l'infini de l'exponentielle x moins 2 est égale à 0. D'accord? وفي الاخر غنقولوا alors la droite اللي عنده l'équation y est égale à moins x plus 5 sur 2 est une asymptote au voisinage de moins l'infini. C'est bon? Résoudre l'équation l'exponentielle. Alors l'équation بينو عادي غادي نجيو نخرجوها. Alors l'exponentielle ديال x moins 2 moins 4 est égal à 0. شنو كتعطينا هذه؟ بلي l'exponentielle ديال x moins 2 est égal à 4. وباش كنحيدو l'exponentielle كندخلو ln والعكس. دونك كتعطيني ln ديال l'exponentielle اذا غتمشي غتبقى عندي x moins 2 وهنا غتبقى عندي ln ديال 4. الوغ هذه قاعده. دونك اون فان كونت شحال تساوي ليا x ln ديال 4 بلس 2. وديما فاش تسمعوا ريزودر يعني يا ايكواسيون يا سيستيم يا ان ايكواسيون ضروري تكتبوا لهم في الاخر ديك اس يعني مجموعه الحلول l'ensemble des solutions s égale 2 plus ln 4. D'accord? Puis montrer que la courbe C est au-dessus يعني فوق delta sur l'intervalle moins l'infini tel 2 plus ln 4 ou au-dessous ديال delta sur l'intervalle. حتى هاد الكيستيون كيتعاود بزاف يا اما كيقول لنا بين بلي اون كورب راه au-dessus ديال delta ولا au-dessous اولا كيقولوا لنا étudier la position relative même chose. داكوغ هذا كيتحط بزاف حتى هو في لي ناسيونال. الوغ دابا غادي نجي باش نعرف ضروري نحسب f de x موان هذاك دلتا عطيني موان x plus 5 sur 2 moins 1 sur 2 l'exponentielle moins 2 moins 4 moins مع موان قلنا plus x moins 5 sur 2 طاق الجوج قلنا مشاو اذا بقات لينا 1 sur 2 l'exponentielle x moins 2 l'exponentielle x moins 2 moins 4. D'accord? Alors هذه باش نيتودي لو سين ديالها خصني نعرف اولا فين كتنعادم. l'exponentielle ما كينعادمش ياك دونك هذه ما يمكنش موان 1 سور 2 تا هو كونستانت ما يمكنش يكون يتحول ليا ويساوي 0. الوغ شكون اللي يقدر يساوي 0 هي هذه فقط. وقبل قالوا لي ريزودغ ليكواسيون علاش قالوا لي باش غتنفعني هنا. دونك حنا ديجا عرفنا هذه فين كتنعادم عرفنا كتنعادم في 2 بلس ln 4. داكوغ الوغ ديريكتومون غادي نجي غادي ندير هذه الا كانت كبر من الصفر هذه قلنا كبر من الصفر الوغ غتكون مع هادشي مضروب في عدد اللي هو صغر من الصفر دونك كلشي غيكون صغر من الصفر. دونك هذه الا كانت صغر من الصفر راه كلشي غيكون كبر من الصفر. اذا الاشاره ديال هذه كتكون العكس الاشاره ديال كلشي صافي. دونك غنجي هنايا قلنا حنايا خدامين في اف اذا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني وهذا الخير كينعادم في 2 بلس ln 4. داكوغ الوغ هنا غنجيو ليكسبونسيال دي x moins 2 moins 4 كتنعادم هنايا. داكوغ هنا كتكون سالبه وهنا موجبه كلكم تاخذوا واحد العدد وتعوضوا باش تعرفوا. هنا غنشوفوا الاشارات ديال f de x moins y. دونك قلنا الا كان سالب غتعطيني موجب كان موجب غتعطيني سالب. دونك هنا كنجي كنهضر على لا بوزيسيون relatif de c et delta. داكوغ الا كان هذا الشيء هذا كبر من الصفر يعني f de x moins y كبر من الصفر يعني c de f داكوغ au-dessus يعني فوق au-dessus de delta. وفي هنايا يعني c de f au-dessous de delta. حاولوا هادو تكتبوهم مزيان حيت راه دوسو ودوسو الا جيتو تشوفوا هذه كتكتب بحال هكا وهذه او يو اس يعني فرق فقط في هاد او. كاين اللي تيزرب وتيدكس شي ما كتبقى تفرق لا بين هذه ولا بين. داكوغ وهما في التصحيح الوطني دونك ما توزارك سي بون. احنا جاوبنا عليهم. دونك قال لك من موان لانفيني حتى 2 بلس ln 4 قال لك دوسو داكشي اللي لقينا وهذا لقيناها au-dessous. Et on a deux questions 3. Après que la limite
quand x tend vers moins l'infini, pardon, plus l'infini, de f de x et la x كتساوي لنا moins l'infini وقلنا puis interpréter géométriquement. Alors, نجي نحسب la limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x على x. إذا إلا جينا درنا هادشي كامل على x شنو يعطينا؟ moins x plus 5 sur 2 moins 1 sur 2. Alors غنجي نقسم كل وحده بوحدها. moins x على x هي moins 1 plus 5 sur 2 donc plus 5 sur 2x moins donc 1 sur 2 l'exponentiel de x moins 2 على x عامل l'exponentiel x moins 2 moins 4. نحاول نفرقها. إذا la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال l'exponentiel de x على x شنو كنعرفوا لها كتساوي plus l'infini. D'accord? Alors, et l'exponentiel de x moins 2 est égal à l'exponentiel de x مضروب في l'exponentiel moins 2 حيت إلا كانوا بجوج كنجمعوهم. إذا اللي جمعهم كتعطينا هذه. دونك هذه الكتابة هي الكتابة على x إذا هذه على x غتعطيني هذه مضروبة في عدد. هذا كونستون. داكوغ؟ و كونستون كبر من الصفر. إذا غتعطيني بلس لانفيني. هنايا قلنا بلس لانفيني دونك بلس لانفيني فوق بلس لانفيني هي بلس لانفيني غنضربوها في عدد اللي هو سالب. موان لانفيني بلس 0 موان 1 اذا غتبقى لنا نيت موان لانفيني. غنجي نقولوا موان لانفيني ونجيو هنا نديرو كار. انا بينت هاد لابارتي هادي اي لا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 5 سور 2 اكس حتى هي كتساوي 0. وتقدروا تزيدوا لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال l'exponentiel x moins 2 est égal à plus l'infini. هذا جيومتريكمون. alors غنخلي لكم هاد لا فوتو في اللين ديال الديسكريبسيون فيها واحد الريزومي صغير على لي انتربريتاسيون غرافيك ولا لي انتربريتاسيون جيومتريك. داكور؟ كل واحد شنو كاين يعني هادو اللي كاينين. دونك الا كانت لا ليميت في الانفيني في عدد فهي اسامبتوت اوريزونتال عدد تعطينا الانفيني دونك فيرتيكال. وتقدروا تشوفوا لا بغيتو اولا تكونوا نتوما ديجا دايرين واحد الريزومي ديالكم. الوغ هنا عندنا اف دو اكس على اكس فاش حسبناها لقينا لانفيني. دونك هذاك سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك او ديريكسيون ديال او واي او فوازيناج دو لا ليميت اللي حاسبينها في بلس لانفيني دونك او فوازيناج دو بلس لانفيني. Alors, un JO C de F admet une branche parabolique de direction OY au voisinage de plus l'infini. Montrez que pour tout x de R, f prime de x كتساوي واحد ليكسبريسيون. الوغ شنو غادي ندير؟ غنمشي نحسب انا f prime de x ونحاول نكتبها على داك التعبير. ما ديروا لا ديريفي ديال فونكسيون ديما غنبينوا اولا كو هاد لا فونكسيون راه ديريفابل. ضروري نصبروا نحطوا عليهم واحد الجمل تما. الوغ كيفاش دايره عندنا هاد لا فونكسيون هادي؟ الا جينا نقسموها غادي نشوفوا هاد لابارتي وفيها هاد لابارتي. هاد لابارتي هي بولينوميال ياك هذه اون فونكسيون بولينوميال. الفونكسيون بولينوميال فهي ديريفابل سور ار. دونك احنا تهنينا مع هاد لابارتي. هنايا عندنا l'exponentiel de x. l'exponentiel les fonctions exponentielles sont dérivables en r. هذه حتى هي قريناها. دونك سي بون. اذا هاد جوج حتى هما لا سوم ديال دو فونكسيون ديريفابل سي اون فونكسيون حتى هي ديريفابل. عاد غنمشي نبدا الكالكول ديالي ديال لا ديريفي. داكوغ؟ Donc f' de x est égal. غنجيو كل وحده نديرها لا ديريفي. moins x prime moins 1 5 sur 2 prime يعني constant 0 غنبين بون plus 0 moins هذه sous forme ديال u fois v. وشنا هي لا ديريفي ديال u fois v؟ هي u prime v plus u v prime. donc نقدر نجيب 1 sur 2 ونبدا الحساب ديالي. وشنا هي ليكسبونونسيال ديال واحد ليكسبريسيون؟ هي ديك ليكسبريسيون لا ديريفي ديالها وغنحطو حداها نيت ليكسبونونسيال ديك ليكسبريسيون ما غتغيرش. دونك ليكسبونونسيال ديال x moins 2 بريم هي ليكسبونونسيال ديال x moins 2 ما تبدلش حيت x moins 2
هي 1. غتعطيني ليكسبونونسيال ديال x موان 2 مضروبه في ليكسبونونسيال ديال x موان 2 موان 4 مضروبه في v بلس u ليكسبونونسيال ديال x موان 2 غنضربها في هذه بريم. ليكسبونونسيال ديال x موان 2 بريم قلنا هي واحد ليكسبونونسيال داكور او موان 4 بريم هي 0 دونك غتبقى لنا غير هذه اذا مضروبه في ليكسبونونسيال x موان 2 فوالا. إذا غتجينا هي موان 1 sur 2 l'exponentielle ديال x moins 2 le tout au carré moins 4 fois l'exponentielle ديال x moins 2 plus l'exponentielle ديال x moins 2 au carré. donc كتعطيني هنايا 2 l'exponentielle ديال x moins 2 au carré moins 4 l'exponentielle ديال x moins 2. donc فاش ندخل على موان 2 تعطيني موان 1 موان 2 مع 2 غتمشي دونك ليكسبونونسيال ديال x موان 2 او كاري موان مع موان بلس اذا بلس 4 مع 2 تبقى ليا 2 ليكسبونونسيال ديال x موان 2. الوغ غنحاول نتبع الا شفتو تما عندي متطابقه هامه داكوغ ديال a ناقص b لو تو او كاري. اذا هنا غنحاول نجي باش تبان لينا اذا نجي نعمل بناقص كيف ما دايرين. اذا ليكسبونونسيال ديال x موان 2 او كاري حيت ناقص مشات مبقاتش هنا كانت بلس غتولي موان باش حيت الموان في الموان تعطينا بلس موان ليكسبونونسيال موان 2 ليكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1 دونك بلس 1. دونك هي المتطابقه الهامه اللي قال لي تما خرجت لهم حتى هما اوكي. فوالا هذه هي اف بريم. دريسي لو طابلو ديما اف بريم فهي كتخلينا اننا نيتوديو لي فارياسيون دون فونكسيون داكوغ. الوغ étudier dresser le tableau de variation. Le tableau de variation شنو كنديرو؟ كنحسبوا لا ديريفي ديال الفونكسيون كنشوفوا فين كتنعدم وعاد كنشوفوا الاشاره ديالها. الا جينا نشوفوا هذا كي داير عدد اللي هو موجب ولكن مضروب في عدد اللي هو مضروب ناقص دونك هذا كامل هادشي سالب. اذا هاد لا فونكسيون فهي ديكرواسونت سور ار كامله ديكرواسونت في ار كامله. ولكن الا بغيتو تزيدوا تعرفوا فين كتنعدم فغتفيدكم علاش لانكم تعرفوا لا طونجونت فين كيكون داكوغ. الوغ شنو نعرفوا ان لا فونكسيون لا بروميير ديريفي كتعطينا لي زانفورماسيون على لي فارياسيون دون فونكسيون وحتى على لي طونجونت وحتى فاش كيقولوا لنا في لي كيسيون ايتيدي لا ديريفابيليتي ومن بعد كيقولوا لي انتربريتي عرفوا غتهضروا غير على لا طونجونت. دونك اف بريم لا ديريفي بروميير بعدا ديال الفونكسيون كتعطينا هاد لي زانفورماسيون. عاد غنشوفوا لا ديريفي دوزيام اشنو كتعطينا من بعد داكوغ. الوغ قلت لي الا بغيتو تشوفوا فين كتنعدل x موان 2 موان 1 تيغال 0 ليكسبونسيال ديال x موان 2 تيغال 1 دونك على دخلنا الالان تعطينا x موان 2 كتساوي الالان ديال 1. شنو هو الالان ديال 1 هو 0 دونك x موان 2 تيغال 0 اذا x تيغال 2 يعني كتنعدم في 2 سي بون. دونك غنجي طابلو دونك هنا x هنا f بريم دو x وهنا تعطينا معلومات على لي فارياسيون ديال f بريم داكوغ. دونك 2 هنايا قلنا الوغ كي دايره هي كلها سالبه حتى لهنا ولكن هنا عندها كتنعدم لينا اذا عندها واحد طونجونت هنا موال لانفيني هنا بلس لانفيني. دونك ثاني قبل ما ندير لا ديريفي سكوند غنقول لهم بلي عندي واحد الفونكسيون اللي هي ديريفابل. هاد الفونكسيون اف بريم فيها ليكسبونونسيال وليكسبونونسيال فهو ديريفابل. دونك صافي كنبدا ان بريم فهي ان مضروبه في او بريم مضروبه في او ان موان 1 دونك موان 2 ليكسبونونسيال ديال x موان 2 موان 1 بريم فوا ليكسبونونسيال ديال x موان 2 موان 1 2 موان 1 هي 1. دونك شنو هي هذه قلنا ليكسبونونسيال ديال x موان 2 هي ليكسبونونسيال ديال x موان 2 دونك كتعطينا موان 2 ليكسبونونسيال ديال x موان 2 وموان 1 راه هو 0 فوا ليكسبونونسيال ديال x موان 2 موان 1 داكوغ 2 ليكسبونونسيال ديال 1 موان ليكسبونونسيال x موان 2 يعني فقط دخلتها باش تبان لي الاشاره. قلنا هاد 2 اكسبونونسيال x موان 2 فهو اكبر من الصفر دونك هذه هي اللي تعطينا الاشاره. الا كان هادشي كبر من الصفر اذا راه كبر من الصفر كان صغر من الصفر راه صغر من الصفر سي بون. الوغ فين كتكون البوين دانفليكسيون؟ البوين دانفليكسيون هي فاش كتنعدم لا فونكسيون
لا ديريفال باردون هذه اف سكوند، يعني لا ديريفي سكوند كي كتنعادم وكتبدل الاشاره، ضروري تقولوا ان كتنعادم وكتبدل الاشاره. يعني لا فونكسيون نقولوا اف سكوند في انت كتساوي اف سكوند دو اكس انت كتساوي زيرو الا كانت تساوي زيرو، الا كانت 1 موان اكسبونسيال اكس موان 2 تيكالا زيرو. اذا لوكسبونسيال ديال اكس موان 2 تيكالا 1. الا دخلنا الان يعني اكس موان 2 الان ديال واحد هو زيرو، اذا اكس تيكالا 2. اذا في 2 هي كتنعادم مزيان، ولكن ماشي كيعني ان 2 تاي راه بوين دانفليكسيون. خصني حتى نقول باللي راه في هذيك لو بوين لا فونكسيون لا ديريفي سكوند شونج دو سين ضروري. دونك داكشي علاش غادي نضطر انني ندير طابلو ديال ليتود سين. دونك قلنا هنا 2 ليكسبونسيال اكس موان 2 واحد ناقص سي بون. دونك غنجي هنايا x كتبدا من قلنا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني، ولا ديريفي سكوند كتجي كتنعدم ليا في 2. دونك هادشي شنو كيعطيني معلومات؟ لا ديريفي سكوند كتعطينا معلومات على لا كونكافيتي، يعني واش كونكاف ولا كونفكس، وعلى البوين دانفليكسيون. دونك كونكافيتي دو سي اف. دونك قلنا هنايا الا جينا نشوفو الا كانت كبر من جوج فكتكون غتكون سالبه، ولا كانت صغيره من جوج غتكون موجبه. الوغ الا كانت موجبه شنو كيعني؟ هكا كتشوف الفوق كانت سالبه كتشوف لتحت، وهذه دونك ما حدها كتنعدم وكتشونجي. دونك هذه بوين دانفليكسيون اللي هي دو اف ديال 2. وغنجي نحسب شنو هي اف ديال 2، هي موان 2 موان 5 sur 2 moins 1 sur 2 l'exponentielle ديال 2 moins 2 هي 0 مضروبه في l'exponentielle ديال 0 moins 4. شنو هي l'exponentielle ديال 0 هي 1. دونك نجي تعطيني moins 2 هي تعطيني fois 2 لا 2 هي moins 4. دونك تعطيني تما 1 sur 2 داكوغ moins 1 sur 2 قلنا هذه هي 1 مضروبه في 1 moins هذه هي moins 3. دونك تعطيني بلس دونك 1 sur 2 plus 3 sur 2 اللي هي 4 sur 2 اللي هي 2. دونك f ديال 2 كتساوي 2. دونك فريمون لو بوين دو 2 فهي بوين دانفليكسيون، وها حنا يعني برهنا عليها. ندوزو كيسيون 6. Montrer que l'équation f de x est égale à x admet une solution unique alpha telle que alpha binobile. هاد لا كيسيون ديما كيتحط، ماشي ما نجيش نقول ديما مي 90% ولا اكثر كيتحط هاد لا كيسيون ديال تي في اي تيوريم دي فالور انترميديير. ديما كيكون بين ليا بلي واحد ليكواسيون عندها سوليسيون بحيث واحد الفا كاين تاني. دونك كنهضروا على تي في اي. الوغ باش نقولوا بلي كاين سوليسيون كاينه تما واحد لو مول هي اونيك، ما انه سوليسيون اونيك دونك شنو لي كونديسيون عندي 3 باش نلقى او موان اون سوليسيون. عندي خص لا فونكسيون تكون كونتيني و اف ديال هذوك الاطراف يكونوا صغار من الصفر. باش يكون اونيك كنزيدوا لا مونوتون. داكوغ الوغ غادي نجي اول حاجه خصنا نيتوديو لا كونتينيتي. الوغ لا فونكسيون بعدا ليكسبونسيال ديال اكس موان 2 هي كونتيني في هذاك المجال، يعني كونتيني هي في ار كامله. دونك اون بارتيكولي كونتيني في هذاك المجال. وعندنا موان اكس بلس 5 sur 2 فهي فونكسيون اللي هي بولينوميال، دونك حتى هي كونتيني سور ار، دونك حتى هي كونتيني في ديك لا بارتي بوحدها. دونك راها كونتيني داكوغ. ولا نقدروا نجيو نقولوا تيل كو لا فونكسيون اي ديريفابل دونك هي كونتيني. يعني عندنا هذه في الدرس الا كانت لا فونكسيون ديريفابل فهي كونتيني. اذا هنا غادي نجي نحط الاول اف كونتيني sur 2 plus ln 3, 2 plus ln 4. D'accord? Condition تاني خصني نجي نحسب f ديال 2 plus ln 3 ونحسب f ديال 2 plus ln 4 باش نبين بلي راه هما البرودوي ديالهم صغار من الصفر. دونك غنجي هنايا غنعوض
moins 2 moins ln ديال 3 plus 5 sur 2 moins 1 sur de l'exponentielle de 2 plus ln 3 moins 2 l'exponentielle de x 2 plus ln 3 moins 2 moins 4. alors هذه بعدا 2 غتمشي مع 2 تبقى لي ln 3 l'exponentielle ديال ln 3 هو 3 داكوغ. alors تعطيني 3 moins 4 وهذه 3 ضربها في 1 sur 2 هذا بالعكس 5 sur 2 ou moins 2 moins ln ديال 3 plus. alors 3 moins 4 moins 1 moins 1 مضروبه في يعني الموان دونك كتولي plus 3 sur 2 plus 3 sur 2 plus 5 sur 2 يعني 8 sur 2 plus 8 sur 2 moins 2 moins 2 غنعاود يضرب على جوج دونك 4 sur 2 دونك هي 2 دونك كتعطيكم 2 moins ln ديال 3 سي بون. نجي نعوض الاخرى حتى هي تقريبا غتعطينا في بلاصه ديك 3 تكون 4 دونك غتكون هي moins 2 moins ln ديال 4 plus 5 sur 2 moins 1 sur 2 fois 4 4 moins 4 donc 4 moins 4 هي 0 داكوغ. alors مشى ليا هادشي غتبقى ليا غير هادي دونك هي moins 4 sur 2 يعني 1 sur 2 moins ln ديال 4 وإلا حسبتوهم نحاول نحسبهم كالكالكليس عطيكم هادي تقريبا 0.9 وهادي موان 0.8. المهم يمكن لكم تاكدوا من هاد لي فالور هادي غتكون موجبه وهادي سالبه دونك حنا بغينا غير البرودوي ديالهم يكون صغر صحيح ماشي ضروري شنو خصو يكون كيساوي داكوغ. الوغ غادي نجي عندي f ديال 2 plus ln 3 ضربة في f ديال 2 plus ln 4 inférieur à 0. alors حنا مشينا درنا قبيله ليتود ديال لي فارياسيون دو f شنو لقينا فهي ديكروسونت سور r يعني مونوتون في r كامله دونك حنا بغينا غير في هذاك المجال دونك راها حتى هي ديكروسونت f est strictement تقدروا تقولوا ديكروسونت يعني بغينا حنا مونوتون sur 2 plus ln 3 2 plus ln 4. alors d'après le théorème des valeurs intermédiaires فهاد la fonction عندها solution unique فهاديك alpha بين 2 plus ln 3 و 2 plus ln 4 d'accord. نديرو التراساج ديال لا كورب ديال الفونكسيون نرسم هذاك لا دغوات دلتا داكوغ. عندي y كتساوي moins x plus 5 sur 2 alors خصني 2 بوين الا كانت x تيغال à 0 دونك y غيكون كيساوي 5 sur 2 وإلا كانت x كتساوي 5 sur 2 alors moins 5 sur 2 إذا x غتساوي 0 دونك غنجي شنو هي 5 sur 2 هي 2.5 داكوغ. alors نحاول انايا غير نرسم يعني هادشي غيكون تقريبي شويه اذا غيجي هنايا هادي هي لو بوين فوالا هادي هي لو بوين الثانيه دونك غنحاول ندير شويه ديال دونك فوالا حنا كيهمنا غير في موال لانفين حيت هذا اسامبتود غير في موال لانفين داكوغ. اذا في دو غيكون واحد لا طونجونت اللي غيكون اللي غيكون باراليل مع هذا دونك غنجي 2 وثاني لقينا واحد وهذيك 2 قلنا بالضبط غتكون هي البوين دانفليكسيون داكوغ جبناها من الكونكافيتي دونك قلنا غيكون هكا كيشوف يعني كيشوف الفوق من موال لانفيني حتى هذيك 2
دونك غيجي بحال هكا. خاصكم تشوفوا فين غيقطع. تقريبا غيجي بحال هكا وغيعوج، يعني حيت هذيك بوين دانفليكسيون غيجي فوق. وبالنسبه للالفا، الا قال لكم اف ديال الفا كيساوي 0، الفا بين واحد جوج الاعداد. الوغ فاش جيتو تحسبوا الفا كاينه بين 3.1 و 3.4. الوغ غنجي 3.1 و 3.4 بالضبط، يعني تقريبا نشوف. اذا هنا تقريبا غادي تجي، اذا غنجيو بحال هكا وغدوز من هذه وغتقطع في ديك البوين دانفليكسيون اللي لقينا وغيمشي هكا، حيت هنا كيكون برونش قلنا بارابوليك و ديريكسيون ديال موان لانفيني كنا لقيناها قبل. دونك هذا تقريبا غيكون سي اف. Alors من بعد قال لنا construire dans le même repère la courbe représentative de la fonction f-1. ديما f-1 كتكون مماثله لها بالنسبه للمستقيم x كتساوي y. اذا نجي نحاول نرسم x كتساوي y. دونك غيكون بحال هكا تقريبا. فوالا هذا هو x كيساوي y وهذا هو داك y اللي كنا لقينا. دونك الا كان هذا فيرتيكال في هاد لا بارتي هادي، دونك هنا غيولي اوريزونتال. داكوغ باردون، الا كان اوريزونتال غيولي فيرتيكال، غيتقلب بحال هكا. سي بون. هذا كان هنايا، دونك غيولي هنايا قلنا كاين تماثل ديال اكس الاخر. دونك غيجي حتى هو غيجي حتى لهنا. غيجي غيكون هنايا غيكون كونكاف وغيجي حتى لهنا ويعوج. دونك غيجي بحال هكا. زيد مازال هكا وغيجي غيدير نفس القطعه ديال الاخر وغيكون كيشوف هذا من هنا. المهم نتمنى يبان شويه الشكل، مي هذا غيكون هو سي اف موان 20. المهم هاد الشباكيه هنايا، ولكن حاولوا تشوفوا بلي كيكون مماثل بالنسبه لاكس كيساوي y. هذا هو المهم. Question 8. Montrer que la fonction f admet une fonction réciproque. Alors باش تكون une fonction admet بعدا une fonction réciproque ضروري خصها تكون continue و strictement monotone. D'accord. عاد كنقولوا بلي f admet une fonction réciproque. On a f est continu sur R. D'accord. حنا قالنا f moins 1 في R où f est strictement décroissante sur R. D'accord. Alors f admis يعني كتقبل واحد الفونكسيون اللي هي réciproque définie sur R. Alors la question الاخرى calculer f-1 ديال 2 moins ln ديال 3. عطاونا شحال كتساوي f-1 ديال 2 moins ln 3. قلنا كتساوي 2 plus ln 3. alors باش نديرو هذا الكالكول، اول حاجه عندنا لا فونكسيون ديريفابل، لا فونكسيون ريسيبروك. عندنا اف بعدا ديريفابل فهاديك النقطه اللي هما بغاو، ضروري تقول اف ديريفابل فهاديك النقطه، حيت اف اصلا ديريفابل سور ار، يعني ما توحلش في نقطه. في ديك النقطه اللي قلنا الكالكوليو لا ديريفابيليتي نمشيو نبينو بلي راه فاش كيقولنا بين بلي فونكسيون يعني ليكسبرسيون ديال لا ديريفي ديالها كنمشيو نقولوا بلي راه ديريفابل كامله في واحد المجال. دابا بغينا نشوفوا غير في هذيك النقطه، دونك غنقول بلي اف ديريفابل غير في ديك النقطه. اف اي ديريفابل
en 2 plus ln ديال 3 داكوغ حيت هي اصلا ديريفابل في ار دونك ما غتحيرش في بوان وغنمشيو نشوفو شحال كتساوي اف بريم ديال هذيك النقطه. الوغ شنو كتساوي اف بريم بلس ln 3 كتساوي موان 4 دونك ديفيرون ديال 0 خص ضروري تقولوا بلي ديفيرون دو 0. اي دابا عاد غنمشي نشوف بلي اف بريم الا كانت هذه ديفيرون دو 0 و ديريفابل دونك اف موان 1 حتى هي ديريفابل في ديك النقطه دونك اف موان 1 ديريفابل en 2 moins ln 3 سي بون. عاد دابا غادي نجيو نطبقوا العلاقه ديالنا. شنو بغينا نشوفوا اف موان 1 فوق ديك النقطه 2 moins ln 3 سي بون. شنو كتنا العلاقه؟ شنو كتساوي اف موان 1 بريم؟ شنو كتساوي؟ كتساوي 1 على اف بريم في اف موان 1 ديال ديك النقطه ديال 2 moins ln 3. الوغ عطاوني شحال كتساوي، عطاوني ان كتساوي 2 بلس ln 3 هادي قلنا كتساوي 2 بلس ln 3 دونك كنمشيو نحسبو اف بريم ديال 2 بلس ln 3 او شحال كتساوي 2 بلس ln 3 قلنا كتساوي 4 دونك كتساوي 1 sur moins 4. اذا en fin de compte غتكون كتساوي لنا moins 1 sur 4 et voilà سالينا لو بروبليم.